واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أذنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل. هلا ابو علي. والله علي قناه اغاني جديده. والله انت فاضي كل مره يجيني شيء يطلع قناه اغاني جديده. لحظه دقيقه اصبر. كل مره اعلم فيك انا اذا كيف يبحث له. يلا والله لا بالله تمام. لا عجبتك دي والله لا حسن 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 حسنا حسنا ابوك يبغى حسنا وانت السماعات كلها حاطنها فوق راسك انت الساعة كم الحين يلا قوم قوم يلا قوم صلي قوم قلت لي يلا شباب ما بقى شيء على الاذان يلا قوم صلوا يلا حسن انا ماشي ها يلا حسن نمشي يلا قوم انت بعد يلا قوم جهز روحك بسرعه شاب قوم قول لي حارس مع العريب مصطفى Mm-hmm.
حسن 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 من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
أخرجوا أنفسكم، اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. حسن حسن حسن، قوم صلي قوم، وقت الأذان يناموا يا حسن، قوم قوم حسن. أبوي حسن، أبوي أبوي حسن حسن حسن، قوم صلي قوم حسن. حبيبي حسن، حبيبي حسن حسن.
تعال يا حسن. صاحبي ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قريب. أنا من أطعته منذ سنين، أتذكر لحظة أصبحت رجلا بالغا ومكلفا؟ أنا منذ تلك اللحظة لك رفيق، وفي كل مكان حيثما سرت أنت كنت أسير. أنا من أذقته حلاوة النصر بطاعتك لي، حتى استحوذت على عقلك وقلبك، فلم يعد سواي لك آمر وناهي. أنا من عرفك بأصدقائك التائهين، وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. يا حسرتي. أنا قرينك الذي أذاقك حلاوة المعصية وجعل النغمة ترن في أذني وكأنها نغم الجنة. يا مسكين، أما اكتشفتني طول تلك السنين؟ أكنت تظن بأنك حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك؟ بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ أين المفر مني؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وها هو جسدك ممدود على المغتسل وأنت تائه، لا أحد يراك ولا أحد يسمعك، لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح فلتغتسلي بماء الحميم. عفوك. ذق إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم عفوك عفوك. ارحمني، لا ارحمني. عفوك يا الله، عفوك. ارحمني، ارحمني. رحمك الله، رحمك الله.
عفوك ارحمني لا اله ذق انك انت العزيز الكريم أن بصرك اليوم حديد فقد رفع الغطاء عنك
فأنت ترى كل شيء على حقيقته. أما هؤلاء المساكين ما زالوا نائمين وسيستيقظون يوما ما. أما هذا الكلب فهو تجسيد لعملك السيء الأسود الذي كنت تتقلب فيه. هذا ما قدمت يداك، هذا ما قدمت يداك. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يا ليتني كنت ترابا، يا ليتني كنت ترابا، يا ليتني كنت ترابا. حرام عليكم، وين متودوني؟ حرام عليكم ابوي محمد علي، وين تحطوني؟ انظر امامك، هل ترى تلك الحفرة؟ ذلك بيتك الذي ستسكنه وحيدا، البيت الذي طالما كان ينتظر قدومك، سكانه الدود والدواب. ذلك هو القبر. ثم أماته فأقبره. يا رب لا. هنا تتخرق الأكفان، وهنا تنتثر الشعور، وهنا تتقطع الجلود، وهنا تسيل الأحداق على الخدود، وينزل من الأفواه القيح والصديد. أما هؤلاء أبوك وإخوانك، جيرانك وأصحابك، فسيدفنونك بأيديهم ويهيلون عليك التراب، ويدعونك وحيدا بلا صاحب ولا أهل. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. يا حسرتا رب ارجعون. كلا إنها كلمة وقائلها وفي الوراء وش فيك صار حسين؟
الهوى وشرعت
وقعت أقرأ ما مضى من عمري المكتوب. علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك. علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك. علي أرى بين السطور فاصلا متفايلا. علي أرى بين السطور فاصلا متفايلا. لكنما ختم الكتاب لكنما ختم الكتاب بنقاط عمر غافلة بنقاط عمر غافلة. فأخذت من حات الدموع فأخذت من حات الدموع كيما أطهر مصحفي قبل ارتحال القافلة قبل ارتحال القافلة. مسافات هوى الكبرى سأطويها مسافات هوى الكبرى سأطويها. وراحلتي بزاد الحب تغفو لك وراحلتي بزاد الحب تغفو لك. وأقسمت وعصت ترحالي لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى. وأقسمت وعصت ترحالي لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى. أخيف بهذهاب شهوة الجوعى أخيف بهذهاب شهوة الجوعى. سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك. سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك. لتدخلني طوى قدس لتدخلني طوى قدس ومنها أقتني نارا ومنها أقتني نارا. أنير بها شموع النفس من شمسك أنير بها شموع نفسي من